سلام البنات، وش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل كامل بخير وبصحة جيدة. جيت اليوم باش نوري لكم اجمل وافخم الموديلات العصرية عند زهرة Crochet Création. باش ما تقولوش زهرة حقارة وتخدم غير الموديلات الكلاسيكية، لا ابدا. على بالنا باللي تختلف الاذواق في كل حاجة كما تختلف في الكروشي، ولهذا نوفر لكم هنا منتجات عصرية، منتجات تقليدية وكلاسيكيه، وكل واحد يدي وش يهوالو. خدمنا عده موديلات في العصري ودرنا les créations ديالنا ودرنا اللمسة تاعنا، وراح نوري لكم البعض منها مع الثمن اكيد. هذا لولوه، لولوه جميل بزاف، خدمناه بالساتان فخم. هاد الساتان عنده double face، يبرق من الجهتين وثقيل بزاف وما يتكرفش، يعني même كي تفرشوه سهل في التفريشه تاعو. فيه ما شاء الله عليه فيه 11 قطعه. القطع هما كالاتي: عندكم le drap، الله الله، مخدوم بالقلبه ديالو بال crochet، modèle بزاف جميل وناعم وفخم. عندكم زوج مخايد مخدومين بالكروشي وزوج مخايد simples ما فيهمش كروشي، وعندكم زوج مخايد صغار remplis ب les ouates معمرين الله الله مزينين ب les pompons. مخدة الطربوش هي معشوقة العرايس تاعي، ما نقدرش ما نحطهاش في موديل من الموديلات. عندكم une bourse parfumée، وعندكم هذا le chemin de lit خدمناه ب la fourrure الحره، حاجة بزاف شابه وفخمه، و bien sûr يجي معاه le drap housse. Le prix ديالو فيه مفاجاه، خدمنا منه ثلاث قطع وبعناهم وبقات قطعة واحدة، ولهذا كان السومة تاعو 29,000 دينار، واليوم راهي ب25,000 دينار فقط. اللي حبت تديها تعاود ترجع ليا هاد السمانة، sinon راح طيرة. نجيو الان لهذا الموديل الفخم، سميتو Galaxy، بزاف شباب، معمر بالقطع، نفس النوع القماش تاع لولوا. هذا القماش قلت لكم بلي كيبرق على الجهتين، قماش ساتان فخم جدا وباغلى الاسعار اللي شريته، مخدوم الله الله. عندك زوج مخايط carré معمرين كامل بالكروشي في الوسط، عندكم زوج مخايط rectangle فيهم الجهة العلوية تاع الكروشي، وعندكم مخده الطربوش معمره ب les ouates، وزوج مخايط décoratifs معها تانيك معمرين ب les ouates، وفيهم زوج مخايط ايضا simple معمر معمر بالمخايط كما تحبوه نتوما، مخايط simples هذوك اللي يجوا للشباح برك. عندكم le couvre-lit هذا ولا le drap و un drap housse، une bourse parfumée. هذا كامل كان الثمن ديالو تخيلوا كم؟ 3 ملايين و200، واللي تعيط لي اليوم ولا غدوه تديه ب2 ملايين و900. لعيونكم عميراتي وللدعم تاعكم اللي راكم تشجعوا فيا باش نزيد نقدم الافضل والافضل دائما. اوهو، مازلنا مع الفخامة، وهذا الموديل اللي ما عندوش خوه في الجزائر، موديل بزاف شباب شباب شباب، حطينا فيه كامل الخبرة ديالنا، خدمناه بحب وخدمناه بواحد الاتقان ما شاء الله عليا وعلى الفريق ديالي وعلى الزبونه اللي اختارته واختارت اجمل الالوان خدمناه لها به. هذا الموديل خدمناه بالصوف اليز ديفا، هذه الصوف التركية الحرة الاصيلة الشابة اللي ما تلقاوش مثلها. لو كان ترفدوه في يدكم ثقيل ثقيل، يعني ماشي كيما تشوفوه مفرش، ولو كان تشوفوه مفرش قدامكم حاجة واحدة اخرى خيال. انا ما قدرتش نحيه من فوق السرير نهار اللي فرشته، لانه ببساطة رائع كيما كتشوفوا فيه بكامل القطع تاعو. عنده le couvre-lit هذا اللي مخدوم بالشراشف، عنده زوج مخايد carré مخدومين، زوج مخايد rectangle مخدومين بالشراشف. لا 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 لا، درنا لكم اربعه، زوج واحد اخرين زدناهم من عندنا، وعندكم واحد اخرين تانيك مخدومين بال crochet des jetés carrés، وايضا مخده الطربوش معمره ب les ouates و la bourse parfumée اللي ديما تكون حاضره باش نعطروا لكم بها السلع تاعكم ونبعثوا لكم اجمل الاشياء من عندنا. هذا كامل الله الله، le plaid مخدوم بالكروشي بالطبع والشان، يلحقكم حتى الباب البيت فقط ب35,000 دينار. نعم، بأليس ديفا. اللي يعرفوا أليس ديفا شحال تسوى للكبة يفهموني علاش نقول لكم فقط ب35,000 دينار. وين رحتوا؟ ما تروحوش بعيد، اروحوا تشوفوا جوهرة الجزائر. هذه الجوهرة اللي خدمناها الجزائر وكنا درناها في عيد الاستقلال العام اللي فات، اللي فرحنا به وقدمنا هدية بسيطة لبلادنا اللي احتواتنا وكبرتنا وعلمتنا. درنا لها drap وسميناه جوهرة كما هي راهي جوهرة، والثمن تاعو 32,000 دينار، 3 ملايين و200. جوهرة الجزائر فيه 11 قطعة، زوج مخايط simples بالطومو، افخم انواع الاقمشة، زوج مخايد واحد اخرين مخدومين بالكروشي، وزوج مخايد واحد اخرين مخدومين بالحرار. ايه، الحرار اللي يخدموا به سروال شلقه، حنا نخدموا به les couvre-lits، واش عم بالكم؟ وبالطبع. معمرين ب la ouate هادو زوج مخايد، وعندكم مخده الطربوش ديما، la bourse parfumée، le couvre-lit و la housse de drap. La housse de drap خدمناها بال coton 100% تاع الترك. هذا كامل غير ب32,000 دينار، يجيكم في علبة تركية فخمة والتوصيل مجاني لباب المنزل أيضا. هنا سأصمت قليلا، ولا نقول لكم ما لازمش نسكت، لازم نبقى ديما نفهمكم ونشرح لكم مش تعرفوا المنتجات تاعنا وش فيها قبل ما تشريوها. هذا بالذات فيوليتا بال satin gommé، satin gommé اللي يخدموا به les robes soirée، ثقيل وشباب وما يتكرفش، ترموه فوق السرير ديالكم، حاجة واحدة اخرى فخامة هكا وحده يبريي، وفيه كامل القطع. شوفوا ب les napperons تاوعو، les porte-clés و la bourse parfumée، وفيه ايضا مخده الطربوش. وش فيه تانيك؟ فيه زوج مخايد الله الله، و un traversin، وفيه le drap و le drap housse. كامل هذا le pack غير ب2,900,000. هذا le pack فيه 17 قطعه، نعم 17 قطعه ب2,900,000 فقط. اوه القطعة الأحب لقلبي، اوه زمرد، زمرد اسم على مسمى، قطعة فنية بحق وحقيقة، quel que soit في الكروشي تاعو اللي عمري ما شفت drap تخدم كيما هكا، ما نكذبش عليكم. الديكور تاعو، les coussins décoratifs، المخايد الله الله، بلا ما نحكي لكم واش فيه كامل قطعه، راهم يبانو فيه بزاف قطع، مخايد تاع الوساد والمخايد تاع الكروشي ومخايد les jetés زوج معمرين ب la ouate، la bourse parfumée والمسينده هذيك راهي مخدومة مطروزه الله الله. ما نحكي لكمش على les pierres اللي استعملتهم فيه، كلش حر يعني قلب الحبة. هاد les pierres الناس يخدموا بهم القفاطن، oui يخدموا بهم القفاطن، انا ما يغيضوليش كي نخدم بهم فراش الله الله royal يليق غير بالملكات، الملكات يدوه ويفرحوا به. داتو وحده من العاصمة من البوزريعه، حتى هاد ال plaid تاعو يخدموا به الله الله، الكراكو القويطات. انا خدمت به un plaid وشبحت به، ما يهمنيش السعر، ما يهمنيش انه هذاك القماش ما يخدموش به هكا، يخدموا به ما كاش قانون. القماش كي تشوفيه انت بمخيلتك الفنية وتبدعي فيه وتحطيه يجي شباب كيما تحبيه انتيا. هاد القطعة الفنية الجميلة جدا تباعت غير حطيناها، بصح نقدروا نعاودوها ونخدموها لكم كيما حبيتوا واللون اللي تحبوا. شحال كان السومه تاعها؟ 29,000 دينار، نعم 29,000 دينار. واللي حبت تكمونديه مرحبا بها. اول création درناها في هذا العالم الشباب واللي قلنا عليه moderne، بعيدا على les appliques والموديلات الكلاسيكية اللي ما نقصوش من قيمتها، هي تانيك عندها حقها وعندها جمالها، mais بصح كل واحد وطبعه وكل واحد وش يحب. rose اسطنبول، rose اسطنبول او زهرة اسطنبول، هذا الموديل الاول اللي خدمناه، روعة روعة بزاف شباب. وهذا الموديل الثاني، الفرق بيناتهم بسيط، كلش كيف كيف، برك الكروشي الاول جا شوية خفيف على هذا، هذا il est trop chargé. الموديل الاول يدير 35,000 دينار والموديل الثاني يدير 39، الفرق 400,000 فقط، لكن الجمال في زوج شابين، ما تقدروش تخيروا غير اللي تحب حاجة خفيفة ولا تحب حاجة chargée. ال cache-rideau كل وحده ومقدورها، اللي حبت ديرو السومه تاعو وحده، وكل وحده نخدموا لها قسطوها، الى بالكروشي سومه، الى ب la dentelle شو سومه، الى ب la dentelle turque سومه، la dentelle chinoise سومه، سومه ايضا، يعني كيما تحبوا نتوما هذاك نقدروا نتفاهموا عليه من بعد. لكن le drap 39,000 دينار rose اسطنبول 2 و 35,000 دينار rose اسطنبول 1، والفرق بيناتهم بسيط، لكن الجمال في زوج شابين. فيهم 20 قطعة، نعم 20 قطعة، زوج مخايد بالطومو، زوج مخايد بالكروشي، مخدة الطربوش، deux bourses parfumées ماشي وحدة برك، le couvre-lit ديالكم مخدوم بالكمخة والساتان الفخم، les broches اللي فيه حاجة روعة خيال، وكله حر، كله حر، ما نستعملش حاجة ماشي حرة مش ما تصدد لكمش يعني عفوا، وتبقى لكم ديما شابة وجميلة. عندكم تانيك le drap housse coton 100% وعندكم توصيل مجاني، وكامل هاد les modèles اللي شفتوهم تقدروا تخلصوهم facilité، نعم تقدروا تخلصوهم facilité كل شهر شوية حتى تكمل العروسة حاجتها وتديها. انا ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساونيش بدعاوي الخير، والى اللقاء.